السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا بخير. دائما في السلسله ديال تحضيرات رمضان، اليوم جيت نشارك معكم بوشنيخه بطريقه سهله ومكونات بسيطه. نتمنى ان شاء الله تعجبكم وتابعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر. نبداو ان شاء الله بالمكونات. اللي تنحتاجو الكيلو ديال الدقيق ديال الحلويات يكون نوعيه جيده. كيلو هنا غندير القياس ديال كيلو، نتوما اللي بغيتو تزيدو من بعد تزيدو ماشي مشكل. عندنا كيلو ديال الدقيق كما قلت لكم ديال الحلويات، 125 غرام ديال الزبده تكون لينه. بالنسبه للنوع اللي بغيتو اللي موجود عندكم ماشي مشكل، النوع ماشي ضروري، غير هي تكون شويه لينه باش تساعدنا في ملي نبداو نخدموا بها تتعاوننا، ما تكونش قاصحه، تكون على الاقل درجه حراره المطبخ. صافي عندنا 125 غرام ديال الزبده اللي غنشدوها غنخدموها هي الاولى مع الدقيق، ندخلوها كامله في الدقيق. من بعد تناخذوا كاس ديال العنبه ديال الماورد او المزهر اللي موجود عندك، تندوبوا فيه الزعفران يا اما شعره يا اما الزعفران، المكعبات ديال الزعفران ديال الضامه ديال الزعفران اللي متوفر عندك ديري. انا كان عندي هنا غير الضامه ديال الزعفران اللي استعملتها حتى هي تعطي واحد لوغو زوين، ولكن من الافضل يكون الزعفران الشعره من الاحسن، راكم عارفين الفرق. تندوبوها في هذاك الكاس ديال المزهر، ندوبوها مزيان. من بعد غادي نضيفوها الى درتو الضامه ديال الزعفران من الاحسن تصفيوه باش ما يبقاوش لك الحبيبات ديال الضامه، من الاحسن تصفيوه. الا درتو الزعفران صافي كبوا كلشي، واخا يبقاو داك الشعيرات اصلا تيذوبوا ما تيبقاوش باينين بزاف. صافي عندنا كيف ما قلت لكم كاس ديال المزهر ندوبه فيه ضامه ديال الزعفران، واحد القبيصه ديال الملح، 1 غرام ديال خميره ديال الحلويات، خميره ديال الخبز، 7 غرام ديال خميره ديال الحلويات. هنايا الخميره تتعاوننا باش تجينا البوشنيخه هشيشه، هادشي علاش نديرو الخميره، ولكن حقاش ما دايرينش واحد الكميه كبيره داكشي علاش ما تنفخش لنا بزاف، ما تخافوش نفخ. ولكن البنات مادام كاينه الخميره ضروري ملي تكون تخدمي فيها خاصك تخفي ايدك معها شويه. من بعد غادي نضيفو الحليب اللي تنجمعو به، على حسب الحليب على حسب الخليط. من بعد عندنا صفر ديال البيضه، ما تنستعملوش بيضه كامله، تنستعملو غير الصفر ديالها، تعطينا حتى هي اللون في الحلوه ديالنا. وصافي من بعد تبقاي تجمعي في الحليب. انا هنايا اللي خدا ليا 2 كيسان ديال العنبه باش جمعت العجينه. البنات خصها تكون قاصحه شويه، الا جات خفيفه الشعيرات ديال البشنيخه غادي يبداو يتلصقوا لكم، ما تجيكمش بشنيخه مفكوكه. يا كنت عارفين خص الشعيرات ديالها يكونوا مفكوكين. خص ضروري تكون العجينه قاصحه باش ملي دوز لكم في الماكينه ما تعذبكمش. صافي هادو هما المكونات كيف ما تشوفوا، مكونات بساط. غادي نستمر بحال هكا حتى نجمع العجينه ديالي وندلكها مزيان، ومن بعد ارجع معكم.
العجينه مزيان كيف ما تشوفوا رجات قاصحه. غادي نقسمها لطريفات اللي غادي يكفاوني على حسب الماكينه، على حسب العرض ديال الماكينه اللي غتخدموا فيها. غادي نقسم بحال هكا بحال هكا طويرات. غادي نلولبهم مزيان، من بعد تنوضعوهم في كيس بلاستيكي باش يبقاو لنا ما يكونوش واحد القشره الفوق، باش ما كيف ما تنقولوا ما يتوجبوش من الفوق. غادي نديرهم في الكيس بلاستيكي ونبدا نهز بالوحده بالوحده. صافي من بعد غادي نستعمل بالماكينه. راكم عارفين البنات ضروري خص الماكينه البشميخه، لانك لا جيتي ديريها بايدك صعيبه شويه، الحال صعيب. هداكشي علاش تندير الماكينه. غادي نستعمل الماكينه. وحاجه اخرى البنات، الا بغيتو البشميخه تجيكم فكوكه ضروري تعاونوا بالنشا، ضروري العجينه ترشوها بالنشا باش تجيكم هذوك الخيوطه ديال البشميخ يجيكم محلولين. بالنسبه للطريقه راكم غادي تشوفوا الفيديو، طريقه سهله واغلبيه يكون عارف البشميخه كيفاش، واللي ما عارفش هذه فرصه باش تعرف كيفاش دير ليها. غادي نخليكم مع الفيديو على الطريقه اللي كيفاش غنخدمها. كما قلت لكم بعد ما شكلت العجينه الحريبلات صغار درتهم في بلاستيكه. غنستعمل بشويه ديال الدقيق وشويه ديال النشا. قلت لكم النشا باش يعاونني باش ما نخليش الشعيرات ديال البشنيخ يتلاصقوا مع بعضياتهم. غادي نبدا دابا نطلق في العجينه ديالي. غادي نطلقها بشكل طولي، ما تعطيوهاش العرض بزاف باش ما ديروها في الماكينه ما تاكلش لكم الماكينه من الجناب وتجيكم معجنه من الجناب. هذاكشي علاش تعطيها العرض بزاف. من بعد ما غادي نطلقوا العجينه ديالنا كامله، ماشي غير بحال 3-4 الحريبلات بحال هكا نخدموهم، عاد نديروا الاخرين باش ما ينشفش لينا البشنيخه بزاف. غادي نبداو نورقوا فيهم في الماكينه. بالنسبه للماكينه، الفتحه ديال الماكينه الرقم علاش تورقي ما غاديش نقول لكم، لان ماشي كل نفس الماكينه اللي عندي انا عندكم نتوما، لان كاينين بعض الماكينات اللي الواحد تيكون صغير وانت غادا تزيدي في الارقام وانت غادا تكبري، وكاين اللي العكس، كاين اللي الواحد تيكون عنده الفتحه ديال الماكينه كبيره وانت غادا تزيدي وانت غادا تتصغاري. هادشي علاش ما غاديش نقول لكم الرقم، نشوفوا نتوما على حسب الريغلاج ديال الماكينه ديالكم. غادي نورقوهم المره الاولى ما تكونش عاوتاني العجينه رقيقه بزاف، تكون بين وبين. من بعد ملي غادي نورقوها غادي ندهنوها بشويه ديال النشا ونبداو نديروها في البلاصه اللي تطلق لينا بحال هكا الشعيرات، تقطع لينا الشعيرات. هنا ضروري خص يعاونكم شي واحد، لان خص واحد يدور الماكينه واحد يشد. هنا انا عاونتني طفلتي سناء تميم، راه هي عندها قناه. دابا نخلي لكم القناه ديالها في لاباغ دانفو، نتمنى تشاركوا عندها. هنايا صافي غادي نطلق الشعيرات. غادي في الماء نقطع الشعيرات ديالي وندهنهم بشويه ديال النشا والدقيق، ما تنكثرش بزاف، ولكن ضروري خاصهم ندهنوهم باش ما يتلاصقوش لكم الشعيرات مع بعضياتهم. صافي غادي نستمر على هذا الشكل تنكمل الكميه اللي عندي، الكميه اللي ورقت. صافي نبدا نشكل في
نبدا نشكل في البوشنيخه ديالي كيف ما قلت لكم وكيف ما ظاهر عندكم. نتمنى ان الفيديو يكون شارح احسن من الشرح ديالي انا، ونتمنى انني نكون وصلت لكم المعلومه اللي في راسي، نتمنى نكون وصلتها لكم. كيف ما تشوفوا ضروري دهنوا البنات الشعيرات ديال البوشنيخه باش ما يتلاصقوش لكم. صافي بعد ما قطعت الشعيرات كاملين الجنه اللي ورقت كامله، غادي ندوز دابا للتشكيل. بالنسبه للتشكيل تناخذ واحد البوشنيخه ما خصهاش تكون عامره بزاف بزاف بزاف، ما خصهاش تكون خاويه، خاصها تكون بين وبين. تناخذ القياس ديك الساعه على حسب عينك ميزانك هذاك الساعه. تناخذهم ونبدا نجمع. ملي تنكون واحد الشريط طويل تنبدا نجمع القنات، نجمعهم ومن بعد تنقطع. ملي تنقطع تنجمع عاوتاني مزيان القنات باش ما تفكش ليا البوشنيخه. ملي نبدا نقري فيها مزيان هذاك القنات ديالها نجمعهم صافي، وتنبدا نسوس فيها بشويه شويه، نسوسها من هذاك الدقيق ونشا والنيت باش يتحلوا ليا الشعيرات صافي. من بعد تنحطها وتستمر على هذا الشكل تنكمل الكميه ديالي كامله. دابا نبداو بعد ما كملنا التشكيل ديال البوشنيخه ديالنا كامل، غادي نبداو نقليو فيها كيف ما العاده. الزيت يكون سخون صافي، وتنبداو نقلبوا فيها ومنخليوهاش تحمر بزاف، غير شويه تصفر صافي ونحيدوها. من بعد ما تذهب لينا البوشنيخه تندوزو نطفيوها في العسل. بالنسبه للعسل خصو يكون بارد ما يكونش سخون. راه نخلي لكم الطريقه باش تصاوبوا العسل، ديجا شاركتها معكم، غنخليها لكم حتى في جدول الوصف. صافي من بعد ما تتشرب لينا البوشنيخه العسل تندوز نصفيوها ونستفوها بشي طبسيل او اللي عندكم مش مشكل، على حسب التزيين على حسب الاختيار ديالكم. انا هنايا زينتها غير بجنجلان محمر، نتوما تيبقى الاختيار ديالكم تزينوها باش من البيض. وهكذا تيكون الشكل النهائي ديال البوشنيخه ديالنا، تتجي بنينه وهشيشه. نتمنى تجربوها، والا عجباتكم ما تبخلوش عليا بلايك كومونتير وبارطاجيو الفيديو مع صحابكم باش ان شاء الله نكبروا العائله. بالنسبه للابوني اللي مشارك معايا مرحبا به، واللي ما مشاركش نتمنى يدير الاشتراك ويفعل الجرس، وما تنساوش الكومونتير باش تثبتوا الاشتراك.